زي ما احنا عملنا الحلقات اللي فاتت خلصنا كل الاتش اس. هنا مفيش غير علامات الاستفهام والاتش بس. الاتش دي شكلها المهمة الكبيرة، فاحنا هنروح لها وهنعملها النهاردة ان شاء الله، وبإذن الله نكسبها. يلا. Wait! Floyd! One of you shits must be here. Hello, Trevor. ده اللي كان بيجي معانا. I missed you. Hello, Wade. I missed you too. Hello, Trevor. Oh, there. Hey, Hot Lips, where you been ده اللي hiding? كان بيروح معانا لما كنا في الحاويات او في Not المينا. the size of a baseball in here, all right? Needs a little loosening up, all right? هطلع حاجة من رجله. Massage me, motherfucker. Good, good. رجله مشنجة. مايكل دخل. Trevor's hard at work, huh? Where's the surrogate child? Who? The boy. Stars in his eyes. فرانكلن داخل Not صح؟ like that. What's not like that? فرانكلن داخل زي ما انا قلت. there. You and him, the old father-son issues? Gives me the fucking creeps. How's the leg rub? Oh, it's excellent. You want to go? No, I'm good, dog. Hey, I called you boys here to discuss this job that I've been planning. What the fuck are you talking about? Shut the fuck كده up, المهمات Michael, اللي all موجودة على right? You own السبورة me. يعني. طب عدي بقى خلاص. Sandy Shores بلعب Airfield, bro. بمايكل المهمة الجامدة دي. ان احنا نركب فين بقى؟ نركب في العربية دي ولا ما ينفعش؟ يلا اطلع يا عم فرانك. ايوه كده. Sandy Shores. That's quite a distance. مهمة بعيدة شوية. يا لهوي يا جماعة، ايه ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ وايه ده كله؟ What's with this guy? ديليت يا Man, I عم. didn't realize we was going all the way out there either. I've been No, told your can you generation explain? are work shy. Repeatedly. But this is the first time I've seen it for myself. You won't leave the city for the biggest take of your life? Man, it's not like that. Well, what is it like? Huh? You think the world owes you a living? You want money and respect, but you won't cross the street to get it. That useless millennial shit is more of a middle class thing. Where I'm from, hustling is still hustling. And going halfway across the state is still, going halfway across the state. Yeah, well, Sandy Shores is the global headquarters for TP Inc., okay? So we gotta make the trip. TP Inc. Trevor Phillips Industries. Crap. My خلاص company. تلاغي. Industries or طبعا يا جماعة Incorporated? متنسوناش If باللايك it's TP والاشتراك في Inc., القناة عشان it'd يوصلكم كل be جديد Trevor ان شاء الله. Phillips هي دي الغواصة؟ Incorporated. Just saying. فاكر And المهمة here's دي. my submarine. مهمة Boy, رخمة. wait. Stand by the hangar. انزل يا عم. I guess this is our chopper. افرض ان مايكل هيركب دي. ديس ايه؟ Were you too busy shipping mimosas? طبعا احنا ناخد دي بالطيارة. You need to take off and hover low over the submarine. The rig on the chopper will connect to it. خدناها. We are hooked up. You gotta drop me a couple clicks out to sea from Toledo Cove. المكان فين؟ ممكن ننزل قريب هنا مثلا، عشان مثلا لو في لبش او حاجة زي كده. You all right now? يا ريتنا ما عملنا، يا ريتنا ما عملنا. انت وقعت؟ غلط من نفسي. مش هستخدم الديليت تاني على فكرة، عشان يستخدمها تاني. يعني كل ده علشان نعمل المهمة دي، وانا مش عارف انا. خلينا نروح عند البتاع على طول. ايه ده؟ وقعت ليه؟ طب ما هي وقعت لوحديها. تليفون ديد، تليفون مات. تليفون هو اللي في الغواصة. بصوا وقعت ازاي بقى، فهمني انت وقعت ازاي. اهو وقعت ازاي، فهمني. هنعمل ايه بقى؟ سكيب، يلا سكيب. شوف بقى قدامهم فين.
المفروض ان انا ادوس ايه، هنزله في البحر. انا اتحولت لتريفل. Give me a minute. I need to start up the Trackify app. The app is live. I'm reading the signal. المفروض ان انا اروح فين بقى؟ المفروض يعني ان انا اعمل ايه يعني بالحاجة دي كلها؟ Alrighty, tighty, McFlighty. I'm down here. My phone's hooked up to the sensors on the sub. I got an app here that should pick up the signal. انت عارف شكل الغواصة من جوه؟ Come on, get to it, man. An ex-army helicopter hovering by this platform's gonna raise suspicions. مش عايز يدخلني جوه الغواصة. Hey, how you doing down there? Oh, I'm staring into the abyss, and I like it, Michael. مش عارف احنا هنروح فين ولا هنعمل ايه. طب نعمل حاجة، احنا عايزين نلاقي يابسة ونطلع عليها، عشان لو كنت بعمل كده لان انا مش عارف طبعا اللي يعرف اعدي الحتة دي ازاي يكتب لي في التعليقات. ممكن اعيد المهمة ان شاء الله، ممكن لا، بس هلاقي اعيدها يعني، فمش مشكلة يعني لو رحنا. طبعا هنا ما ينفعش انزل من البتاع خالص. مفيش اي يابسة قدامنا. اطلع فوق بس الاول، اطلع هنا. How deep are you, T? Can that thing handle the pressure? It's safer at the bottom of the ocean. في يابسة هنا، لف كده. ايوه اطلع من هنا كده. ايوه اطلع لفوق بقى. يابسة هنا. يدفق من الموبايل ده عشان هو مخيلني، احنا مش مالوش لازمة اصلا. لازم نفتح البرنامج بس مش مشكلة. عشان نخسر هنا بقى، هنضطر نخسر هنا بقى 3 مرات. علشان نعرف احنا مينفعش نستخدم اي حاجة من هنا. دول هنا المفروض نخسر على طول، مش تلحق تنزل البحر. المفروض ان احنا نخسر، المفروض يعني. ايوه كده نضطر نخسر 3 مرات وندوس سكيب. انا زي ما قلت لكم لعبتها 3 مرات قبل كده وما عرفتش اعملها، ما فيش حل غير كده. فوق محل الله. ايوه كده، هو كده حلو كده. هنخسر بقى اخر مره بقى عشان ندوس سكيب، لان انا والله ما اعرف اعملها، مش عارف اعملها خالص ابدا، حتى لو ما كسبتهاش لما كنت بعمل. الله بص بقى فاهم. ايوه كده كده دي كده احنا هندوس سكيب. معلش يا جماعه طبعا انا بدوس سكيب في المهمات، بس انا برضو يعني حاجه انا ما اعرفهاش مش هعرف اعملها. ايه ده؟ ايه اللي متعلق فينا ده؟ ده اللي احنا المفروض ندور عليه. Hey man, so got the thing? What is it? We'll know what it is when we can run some tests. Well, إن what أنا it look أطلع. like? What you think it is? Best guess it was hooked into the rock, maybe on a fault line, so يلا. could be a seismic suppressor to combat earthquakes and tsunamis, or no, potentially it's like a fusion reactor running on seawater. Like nuclear? Yeah, اطلع the اطلع. good kind of nuclear. بطل رغي. And is this what your buyer was after? Yeah, oh for sure. No, we'll be paid, Frankie. We will be well paid. Oh, gee, you ready هو for بيقول لي hookup? تحول لمايكل. اه اتحولت. لازم احنا بقى ننزل بقى على في الغواصة، في الغواصة. All right, here. come and get me.
بالراحة واحدة واحدة. ايوه انزل انزل، يلا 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 يلا، خدها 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 خدها. اخيرا. اودينا بقى فين؟ بعيد؟ مش بعيد ولا حاجة. يلا اطلع لفوق. يلا بقى. احنا ممكن نستخدم برضو الديليت بس قريبة شوية. هنا مثلا. معلش بس دوست حتة غلط. ايه ده ده بيتحول لفرانكلين. في اعداء يعني جايين. مش عارفة جات لنا منين ولا ليه. موتناهم. ايه ده؟ خسرت. ايه ده؟ شكل بتاعك كحتت مننا في الارض وانا كان لازم اسوق من الاول. هنتنقل لنفس المكان برضو، مفيش اي مشكلة. هنقل تاني. بس كده احنا اتنقلنا في حتة عدلة ومفيش سود عصابة ولا حاجة. هما كانوا تقل عايزين انبوبة وعايزين حاجة خطرة، بس هما هنا ولا استخدموا لبس العفاريت ولا عربية الزبالة. في عصابة جات لنا فلازم نتحول لفرانكلين. بقى من نفس المكان. تعالى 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 تعالى. ما طب قولي، طب موتنا ازاي بقى؟ نفسي افهم موتنا ازاي وليه. برضو كان الى نفس المكان تاني. انا عايز كده. هو عندنا فيهم عندنا فيهم. ولو قال لي يتحول لفرانكلين هتحول لمايكل. هيتحول لفرانكل بعدين يتحول لمايكل على طول. طب احنا نحاول ان احنا نتحول بقى لمين؟ لمايكل تاني. بس كده. إيه؟ طب انا مش فاهم ايه الموضوع. طيب خلينا نتنقل عادي. اروح عادي جدا. ممكن ندوس اسكيب، مش مشكلة ندوس اسكيب. يلا. ما اصل اموت المهمات وهننزل. اموت الناس وهننزل. ايه ده؟ احنا رحنا مكان جديد. ثانية. ايه ده؟ طب هو نفس المكان. امال قال لي سكيب ليه؟ يلا. اي حد عايز يتنقل تليبورت يدوس ديليت على طول. يلا بقى. انا مش عارف، هو كل ما اروح يجيلي عصابة واخسر، مش عارف ليه. معلش يا جماعة على الصوت اللي ظهر طبعا الحلقة اللي فاتت. يلا يا عم اخلص بقى. كان طويل وانا معلم في حتة. حلو. واحدة واحدة بقى. واحدة واحدة بهدوء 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 بهدوء. هنا بهدوء بهدوء. ايوه بهدوء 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 بهدوء. ايوه انزل هنا كده. سنة سنة كده. ايوه
انزل هنا كده بهدوء، انزل بقى، انزل انزل. مش ايه، نزل انزل احنا بقى. كاترف الخرج. ده ليست. Oh, and good to see you too. What's it been? Not 10 years? After this, the government won't care. بص يا عم ليستر، انت هترغي. كسبنا الميشن يا جماعة. بيقول لي هيست. ايه ده، هو باله كان ماشي عامل كده ليه؟ زبط يا عم تريفل اخيرا. برضه ماشي برضك زي العيال. طب تعالى نجرب نركبها كده. يرضى خلينا نركبها. يرضى خلينا نركبها. لا مش عايزين نركبها خلاص يا عم. طبعا كده يا جماعة احنا مفيش قدامنا ثانية واحدة. مفيش قدامنا غير مفيش قدامنا غير 4 علامات استفهام ويبقى خلصنا. طبعا كده يا جماعة احنا كده المفروض جت مهمة لمايكل. تعالوا نشوفها بس يا جماعة ونرجع تاني. في مهمة جت لمايكل ولا لأ؟ سيتهيألي في يا بعيد اوي. يلا يلا، هو واقف ليه؟ طبعا شكل في مهمة جت لمايكل عشان هو كان مكتوب عليه 1 زي ما انا قلت لكم. Trevor, you are a weapons grade moron. لا هو ما جاتلوش مهمة، فممكن هو متهيألي بيكلم تليفون. لا ما بيكلمش حد. وعموما يعني ما فيش مهمة. فطبعا هشوفكم الفيديو الجاي. دي نهاية الفيديو النهاردة، فاشوفكم الفيديو الجاي. سلام.